هل التطبيقات دي نازلة تريحك وتسهل حياتك المالية فعلا، ولا كل هدفها تسرق بياناتك وتسحب قرشينك وتختفي في اللحظة اللي تحتاجها فيها؟ النهاردة هنتكلم عن تطبيق وان باي. وظيفته الرئيسية انه بيقدم لك محفظة رقمية وبيصدر لك كروت فيزا افتراضية تقدر تدفع بيها اونلاين في اي موقع عالمي او محلي، وتتحكم في مصاريفك وربط اصولك الرقمية، وتدفع لخدمات واشتراكات مختلفة بالتطبيق دوت. ممكن يفيدك جدا او يفيد اي حد بيشتري اونلاين من مواقع برا، او الفريلانسر، او الناس اللي بتسافر كتير وعايزة فيزا شغالة دوليا فورا بدون تعقيدات البنوك التقليدية. طيب، بس هل بقى وان باي هو الوحيد اللي في الساحة؟ اكيد لا، في تطبيقات سابقة زي باي بال او ريدو تو باي وغيرها كتير. الفرق الجوهري هنا ان وان باي بيركز على المرونة السريعة في اصدار الكروت الافتراضية، مع دعم ربط وتداول الاصول الرقمية والمحافظ غير الحضانية مباشرة، مع توافق كامل مع ابل باي وجوجل باي في خطته. لو بصينا على فوائد التطبيقات المالية في حياتنا، هنلاقي انها بتوفر وقت ومجهود كبير وتديك حرية وسرعة ما كنتش تحلم بيها، لكن في نفس الوقت عيبها الصريح انها بتخليك مغيب عن كاشك الحقيقي والعمولات المستخبية اللي بتاكل جزء مش قليل من فلوسك من غير ما تحس. تعالوا بقى نجرب وان باي عمليا وكأننا ماسكينه في ايدينا حالا. تفتح التطبيق، يطلب منك التسجيل برقم التليفون، وبعدين تدخل على مرحلة ال KYC، توثيق الهوية بالبطاقة أو بالباسبور. من الشاشة الرئيسية بتلاقي خيار إصدار كارت افتراضي في ثواني، متحدد الحد الأقصى للصرف، وتعمل شحن المحفظة سواء عبر كروت تانية أو وسائل الدفع الرقمية. الشاشة منظمة وبتعرض لك المعاملات لحظة بلحظة، وتقدر تقفل الكارت بزرار واحد لو شكيت في أي حاجة. لما جربت التطبيق أنا وصديقي، كل واحد فينا شاف 4 حاجات مختلفة تماما. صديقي شاف إمكانية إخراج كارت في ثواني، سرعة وصول كود التوثيق، واجهة مريحة جدا، إمكانية تجميد الكارت فورا. أما أنا بشخصيتي الشكاكة شفت إن التوثيق أوقات بياخد وقت أطول من المعلن، حدود الشحن اليومية مقيدة في الأول، والدعم الفني بطيء جدا في الرد، وفي ضبابية في شروط استخدام بعض المحافظ. لما قريت تعليقات المستخدمين على بلاي ستور، لقيت أغلب آراء المستخدمين بتشتكي من مصاريف الخدمة والعمولات العالية على كل معاملة وتحويل، ودول كتير في الشرق الأوسط. بتواجه قيود جغرافية لأن التطبيق ما بيشتغلش في كل الدول، وبيعتمد على قائمة دول محظورة بتتغير باستمرار. وهنا السؤال الخبيث بقى، ازاي المطور بيربح وتطبيق مجاني؟ المطور ما بيديكش حاجة ببلاش، أرباحه الخفية من فرق سعر الصرف وعمولات الإصدار والشحن ورسوم المعاملات الدولية اللي بتاخدها الشركات الوسيطة المصدرة للكارت زي رين أو باي تو ريكس. نصيحتي ليك، لو التطبيقات البديلة مستقرة معاك وهي طبعا ليها مقررات معروفة، يبقى هي الأضمن. أما تطبيق دوت ممتاز لو محتاج كارت طوارئ سريع، بس ما تحتفظش فيه بمبالغ كبيرة أبدا. وردا على سؤال المهاجم في أول الفيديو، التطبيقات دي مش نازلة تسرقك عينك، لكنها بتستغل احتياجك للحلول المالية السريعة عشان تفرض عليك عمولات عالية. لو مش صح لفلوسك هتلاقي نفسك بتدفع ضريبة الكسل من غير ما تحس. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك، وتأكد انك مشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.